Salam alaikum. Alors, في la vidéo, غادي نكملوا l'exercice 1. L'exercice اللي كان فيه l'étude ديال la parité, étudier la parité de f dans les cas suivants. On a déjà fait l'exemple 1, deuxième exemple, le troisième exemple. Donc, بقينا في quatrième exemple. Alors, هاد la fonction هادي ما قلنا إلا بغينا نديرو la parité كاينين deux conditions. Donc, اللي ما شافش la vidéo الأول يرجع يشوف la vidéo الأول. Alors, la condition de l'ajnaïa, on va dire le domaine. On a, donc il faut déterminer le domaine de la fonction. La fonction fait le casre. Donc, je n'ai le domaine de définition. Le dénominateur est différent de 0. Alors, c'est la condition qui est là. Où le maqam khas يكون كيخالف 0. Donc, on écrit x appartenant à R tel que la valeur absolue de x différent de 1. X appartenant à R tel que x différent de 1 et x différent de moins 1. هنا غنوضح واحد المسألة ملي كانت عندنا ليكواسيون هادي كنا خاصنا نسجلوها ونبقاو عاقلين عليها. هو ملي كانت عندنا ليكواسيون بحال هكا بارتي اونتي مثلا الفالور ابسولو ديال x ايكال مثلا a و a بوزيتيف. كنا كنقولو x سوا غيكون هو a و x غادي يكون موان a. ودابا لا نيغاسيون ديال هادي الا كانت x ديفيرون دو a، هادي فلا كان a بوزيتيف، الوغ شنو غتعطينا هادي؟ غتعطينا لا نيغاسيون ديال هادي، يعني x ديفيرون دو a و شنو قلنا كترجع a x ديفيرون دو موان a. دونك هادشي خاصنا ضروري نعرفو. دونك ملي كيكون عندنا شي حاجه بحال هكا الفالور ابسولو ديال x ديفيرون دو 1 كنديرو x ديفيرون دو 1 و x ديفيرون دو موان 1. علاش؟ حيت هادو بجوج الفالور ابسولو ديالهم هي واحد، الفالور ابسولو ديال 1 هي 1، الفالور ابسولو ديال موان 1 هي 1. دونك الا بغينا حنا هاد الفالور ابسولو يكون كتخالف لينا 1 خاص x يكون كيخالف 1 و كيخالف موان 1. الا ما بغيناش نلقاو هاد الفالور ابسولو تساوي واحد، يعني حنا بغينا تكون ديفيرون دو 1 الوغ خاص يكون x ديفيرون دو 1 و ديفيرون دو موان 1. on passe دابا. دونك ملي كنلقاو هنا كنحبسو وكنديرو لو دومين، وقلنا ملي كيكون عندنا ديفيرون كنديرو موان، كنديرو ار، كنحيدو منها هذا العدد هذا. هنا لوغ ني با امبورطون سباق موان 1 ولا سباق 1 فهاد لي زاكولات فهاد لونسومبل بحال هكا لوردر ني با امبورطون سباق اللي بغي. alors il y a on a déterminé df et on a trouvé r sauf la r prévu de moins 1 ou 1. donc la première condition est ce qu'il est vérifié. الشرط الاول واش محقق؟ شنو قلنا الشرط الاول؟ خاص يكون دي اف سيميتريك بارابور او، الا فهمناها بحال هكا مزيان. وخاص وبمعنى اخر خاص دي اف يكون فيها لي نومبر و لوغ اوبوزي، والاعداد والمقابلات ديالهم حتى هما خصهم يكونوا كاينين. حنا اللي درنا هاد القضيه ديال السيميتري وحاولنا نمثلو هاد لونسومبل هادي، كيفاش كنديرو نمثلوها؟ هنا كاين 0، هنا كاين 1، هنا كاين موان 1، هنا كاين 1، هنا كاين موان 1. دونك حنا ما خصناش يكون، خاصنا نحيدو موان 1 وخاصنا نحيدو 1، كنديرو عليهم واحد بحال هكا. دونك الا مثلنا هاد لونسومبل هادي غنمثلو هادشي كامل، غنحيدو غير 1 و موان 1. الا لاحظتو حيدنا 1 و موان 1، الوغ شوفوا هنا مزيان قارنوها مع 0، هادشي سيميتريك بارابور 0، نفس داكشي اللي كاين هنا هو اللي كاين هنا. الوغ لا كونديسيون الاولى فيريفي. الثانيه ممكن نلاحظوها بسهوله، ملي كنحيدو العدد نحيدو المقابل ديالو، غتبقى فيها كاع الاعداد، حيدنا غير 1 وحيدنا المقابل ديالو، حيدنا موان 1. دونك غتكون لا كونديسيون الاولى غتكون فيريفي. دونك شنو نقولوا؟ دونك ضروري هاد الكتابه هادي كالكو سوا اكس ابارتونون دي اف المقابل ديالو اللي هو موان اكس حتى هو كاين في الدي اف، كالكو سوا اكس ابارتونون دي اف موان اكس حتى هو كاين في الدي اف. هذه هي لا كونديسيون الاولى. مزيان. اون باس دابا لا كونديسيون الثانيه. الشرط الاول ملي كيكون محقق عاد كندوزو للشرط الثاني، كنديرو سوا كناخدو واحد اكس ابارتونون دي اف وكنحسبو اف ديال موان اكس. اون اف ديال موان اكس ايكال اف ديال موان اكس شحال كيساوي؟ اف ديال موان اكس كيساوي موان، قلنا شنو كنديرو؟ كنرجعو للفونكسيون اف وبلاصه اكس كنعوضو بموان اكس. دونك عطينا موان اكس بلس 1، وهنا موان اكس اللي خاصنا نديرو ليها الاقواس، موان اكس هي اللي خاصنا نديرو ليها الاقواس. دونك خاصنا ضروري نديرو لي بارونتيز، نديرو موان اكس او كاري على الفالور ابسولو ديال موان اكس موان 1. هنا ما درناش اقواس حيت ديجا راه الفالور اكس غير بوحديتها لداخل الفالور ابسولو. دونك هنا شنو عطيني هنا موان اكس ملي كيكون بويسونس بار كتكون هي اكس، دونك هنا اكس او كاري بلس 1،
وهنا موان اكس مع الفالور ابسولو كتمشي لموان، ولكن الفالور ابسولو كتبقى، حيت ما عرفناش اكس واش بوزيتيف ولا هادوك مجاهيل كيبقاو حتى كنعرفوهم داكشي اللي داخل واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، عاد كنحيدو الموان، عاد كنحيدو الفالور ابسولو. الوغ هنا الفالور ابسولو موان اكس هي الفالور ابسولو اكس، بحال مثلا الفالور ابسولو ديال موان 3 هي الفالور ابسولو ديال 3. مزيان. موان زان دابا حتى كنحسبوا هادشي، كنحسبوا اف ديال موان اكس وفي الاخر لقينا هادي كنقارنوها مع اف دو اكس. الا قارنا هادي مع اف دو اكس، الا قارنا هادي مع اف دو اكس غنلقاوها هي اف دو اكس. دونك حسبنا اف ديال موان اكس لقيناها هي اف دو اكس. دونك كيسكون دي نقولو دونك اف ايبر، لقينا لا كونديسيون الاولى فيريفي لا دوزيام كونديسيون حتى هي فيريفي، دونك كنقولو اف ايبر. اون باس للسانكيام اكزومبل. cinquième exemple عندي f de x. exemple c'est عندي f de x عندي f de x égale 3x على الفالور absolue ديال x moins 3. شنو يكون دي اف هنا؟ قلنا كاين دو كونديسيون. شنو هي لا كونديسيون الاولى؟ اون دونك نحددو دي اف هي الاولى. دي اف شحال كتساوي دي اف؟ دائما كنكتبوا لي الكتابه هذه x appartenant à r entre هاد لي زاكولاد هاد اللمات. وهنا بطبيعة الحال عندي كسر، دونك le dénominateur doit être différent de 0. donc qui nous donne x appartenant à r. هنا واحد المسألة مهمة، ملي كيكون شي حاجة إيكال 0 différent de 0 داكشي اللي داخل différent de 0 دائما، إلا كان الأس، إلا كان فالور أبسولو، إلا كان غاسين، دونك داكشي اللي داخل différent de 0. علاش؟ حيت الفالور أبسولو ديال 0 هي 0، دونك إلا بغينا الفالور أبسولو يكون كتخالف 0 خصنا يكون هادشي كيخالف 0. وهنا خاصنا نقلبوا على اكس. علاش ما حبسناش هنا؟ احنا كتبنا هنا، علاش بالضبط درت هادي؟ وعلاش كنقلب؟ علاش كنقلب انا؟ كنقلبوا على اكس. دائما في الدومين دو ديفينيسيون كنطابقوا لا كونديسيون كنكتبوها بحال هكا وكنشوفوا كيفاش غادي نوصلوا لاكس. دونك هنا غادي اكس ديفيرون دو 3. الوغ صافي لقيت اكس و اكس ديفيرون دو 3. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ندير ار كلها ونحيد منها 3. كي تكون ديفيرون كنحيد منها، كندير ار مون 3. هادي لا بروميير كونديسيون مازال ما تحققش. دابا الا كانت ار بريفي دو 3 واش غتكون بير ولا غتكون امبير؟ بيان سور هنا حيدنا 3 ولكن ما حيدناش موان 3، دونك غتكون ني بير ني امبير. ولكن حنا كيفاش غادي نجاوبو لا ريبونس ديالنا؟ نقولو عندنا اكس مثلا ناخدو 3 اولا موان 3 ابارتيان دي اف. موان 3 كاينه، علاش؟ حيت هنا حيدنا غير 3 ما حيدناش موان 3. دونك ار كلها خدينا كاع الاعداد حيدنا منهم غير 3، يعني ناقص 3 راه مازال كاينه هنا. وقلنا موان 3 ابارتيان دي اف، ولكن مي المقابل ديال موان 3 شكون هو 3 مي 3 نابارتيان با دي اف. الوغ اف ني بير ني امبير. علاش؟ حيت الشرط الاول ما محققش. شنو هو الشرط الاول؟ الشرط الاول قلنا خاص يكون الاعداد والمقابلات ديالهم، كاع الاعداد اللي كاينين في الدي اف حتى المقابلات ديالهم خاصهم يكونوا في الدي اف، يعني حتى لوغ اوبوزي خاصهم يكونوا دون لو دومين. هنا كنلاحظوا موان 3 كاين و لقينا غير شي عدد واحد كاين والمقابل ديالو ما كاينش، كنقولوا اف ني بير ني امبير. مزيان. كاتريام اكزامبل ولا 5 باردون ليكزامبل 6. شنو عندي في ليكزامبل 6؟ ليكزامبل 6 عندي اف دو اكس هي هادي، عندي اف دو اكس قلنا. الوغ اف دو اكس عندي هي اف دو اكس ايكال 5 اكس على بويسونس 3 على فالور ابسولو ديال اكس بلس 2. دونك هنا هادي لا بروميير كونديسيون قلنا اش كنديرو، كنديتيرمينيو دي اف دائما دي اف. دونك هنا شنو غادي يكون لو دومين اكس ابارتونون ا ار تيل كو المقام ديفيرون دو 0. غير هو دابا هنا شنو غادي نديرو اكس ابارتونون ا ار. قلنا خصنا نقلبو على اكس. كيفاش غنديرو نقلبو على اكس؟ نرجعو هاد دو جهه الاخرى. ملي كيكون اكس غير مره وحده، ملي كيكونش اكس و اكس اس اثنان ولا شي حاجه بحال هكا، كنديرو غير الطريقه، كنرجعو كلشي لطرف والمجاهيل لطرف والمعالم لطرف حتى كنلقاو اكس. دابا هنا رجعنا الفالور ابسولو دو الجهه الاخرى رجعت موان 2، دونك الفالور ابسولو ديال اكس ديفيرون دو موان 2. هنا واحد رومارك اللي هي امبورطونط شنو هي؟ هو ان هاد لا كونديسيون هادي توجور فيريفيي. علاش؟ حيت حنا كنعرفو الفالور ابسولو بوزيتيف، يعني ميمكنش تكون كتساوي ناقص 2، بمعنى يعني دائما كتخالف ناقص 2. ميمكنش تساوي يعني دائما كتخالف ناقص 2. الوغ شنو نكتب على هادي؟ نكتب كونديسيون فيريفي، كونديسيون
فيريفي. اذا كان عندنا واحد الشرط ولكن لقيناه دائما محقق، الشرط لقيناه محقق، دونك شنو نقول؟ دونك دي اف هي ار. الا قارنتو بالمثال قبل، الا كانت هنا عدد بوزيتيف عاد كنديرو اكس ايكال 2 اكس ايكال اكس ديفيرون دو 2 اكس ديفيرون دو موان 2. اما هنا الا كان عندنا مثلا بحال موان 2 ولا 3 موان 3 ولا شي حاجه كنقولوا كونديسيون فيريفي. علاش؟ حيت كنلاحظوا هاد الفالور توجور بوزيتيف كما قلنا، دونك دائما تكون كتخالف ناقص جوج. مزيان. الا كانت الاولى كونديسيون فيريفي لو دومين هو ار، الا كان لو دومين هو ار alors la première condition واش فيريفي؟ bien sûr il est vérifié quel que soit x appartenant à df moins x فعلا غادي يكون dans df. علاش؟ لان دي اف هنا هي ار، دونك الجمع ما بين كاع الاعداد والمقابلات ديالها، الوغ لو دومين غادي يكون سيميتريك بارابور او الى مثلنا. دونك بزاف د الحويجات. مزيان. لا كونديسيون الاولى راها فيريفي. لا كونديسيون الثانيه شنو كنديرو؟ سوا اكس ابارتونون ا ار ا دي اف، ضروري نكتبو هنا دي اف اللي هي دون سو كا هي ار، اون وكنحسبو اف ديال موان اكس. اون اف موان اكس ايكال ا كومبيان؟ قلنا بلاص اكس كنعوضو بموان اكس، بلاص اكس كنعوضو بموان اكس، يعني اكس هي اللي خصني نبدلها بموان اكس، وموان اكس بوحدها هي اللي خصني ندير ليها لي بارونتيز، خصني ضروري ندير لي بارونتيز. حتى هنا موان اكس، غير هنا كنلاحظوا بان كاينه اصلا اكس بوحديتها، دونك واخا ما نديرش لي بارونتيز. ايكال نكمل على هذه موان، حيت ملي كيكون بويسونس امبير قلنا كتخرج كتولي موان مضروبه في 5 اللي هي موان اكس على بويسونس 3، وهنا الفالور راسيو ديال موان اكس هي الفالور راسيو ديال اكس، دونك بلس 2. هنا كنلاحظوا بان عندي موان وحده في الكسر، دونك ممكن نخرجها من الكسر ونكتب بحال هكا 5 اكس على بويسونس 3، وهنا الفالور راسيو ديال اكس بلس 2. دابا ممكن نعوض هاد موان نخليها بوحدها، وهذه كنلاحظوها بان هي اف دو اكس، هي هذه اف دو اكس اللي بديت منها، دونك كنلاحظ بان ايتيغال موان اف دو اكس. دونك شنو كتكون لا كونديسيون الاولى فيريفي. لا دوزيام كونديسيون لقيناها ديال الفونكسيون امبير، حيت لقينا اف دو موان اكس ايكال موان اف دو اكس، دونك شنو غنقول دونك اف اي امبير est une fonction impaire ou bien f est impair. مزيان. الوغ هكا هذه هي لا كونديسيون ديال فونكسيون امبير فونكسيون امبير. ندوزو دابا ليكزومبل 7، نزيدو نكملو هاد لي زيكزومبل. ندوزو ليكزومبل 7. في ليكزومبل 7 on a qu'est-ce qu'on a؟ on a f de x égale cos de 3x plus x sinus ديال 2x. الوغ انا عارف اغلبيه عندهم مشكل في الكوس والسينوس، ولكن سوف هنا نديرو دي بروبريتي اللي هما سامبل اللي خصنا نيت نكونو عارفينهم في ليتود دي فونكسيون، غادي نذكر بهم. دونك ما كاينش دي بروبريتي اللي صعاب غادي نذكر بهم، يعني شي حاجه بسيطه. اول حاجه بالنسبه هنا ما كاين لا كسر لا والو وما كاينش طونجونت، دونك هنا الدومين هو ار، قلنا غدير ديريكت الدومين هو ار. دي اف ايت ايكال ار، دونك la condition الاولى est vérifiée. ça veut dire quel que soit x appartenant de f moins x appartenant de f، حيت قلنا الا كان دي اف هي ار غتكون فيها كاع الاعداد، دونك فيها الاعداد والمقابلات ديالها، يعني اي عدد خديناه في دي اف حتى المقابل ديالو اللي هو موان اكس غيكون كاين في دي اف. هذه لا كونديسيون الاولى. لا دوزيام كونديسيون كنديرو سوا اكس ابارتونون ا دي اف، كناخدو واحد اكس من دي اف وكنحسبو اف ديال موان اكس. اون اف ديال موان اكس، اف موان اكس ايكال قلنا شنو كنديرو؟ بلاصه هاد اكس كنديرو موان اكس، دونك خصنا نديرو قلنا لي بارونتيز كوس 3 هنا موان اكس بلس عاوتاني موان اكس سينوس 2 في موان اكس. اذا قلنا موان اكس بوحدها هي اللي كندير ليها لي بارونتيز. هنا خصنا نكونو عارفين واحد الحاجه مهمه، هي اون جينيرال كوس ديال موان اكس ايتيغال كوس ديال اكس، يعني كوس في الموان ملي كتكون موان داخل الكوس كتمشي، يعني كوس ديال موان اكس هي الكوس ديال اكس، والسينوس ديال موان اكس هي موان سينوس ديال اكس، وملي كتكون السينوس كتخرج. هادو دي بروبريتي اللي خصنا نكونو عارفينهم، هادو دي بروبريتي اللي خصنا نكونو عارفينهم على الكوس والسينوس. قلنا هادو هما اللي بساط البروبريتي اللي سامبل اللي خصنا نكونو عارفينهم. دابا هنا ايتيغال نكملو هادشي، دونك ايتيغال كوس ديال هنا عطينا موان 3 اكس، نكمل بعدا نضرب ننشر، وهنا بلس مع الموان عطينا موان اكس سينوس 2 في موان اكس عطينا موان 2 اكس. مزيان. وكوس قلنا ديال موان ملي كتكون موان داخل الكوس كتمشي، دونك غتبقى لنا كوس ديال 3 اكس، هنا موان اكس، هنا هاد موان غتخرج مع هاد الموان هادي غتولي بلس، تولي سينوس ديال 2 اكس. نكتب كار ونشير من هادشي هذا. دونك وكنلاحظوا بان هذه هي اف دو اكس، دونك لقيناها هي اف دو اكس، حيت علاش اف دو اكس هي هذه، كنلاحظوا بان اف دو اكس هي نفس ليكسبرسيون. دونك شنو غنقول دونك اف ايبر
La première condition est vérifiée et la deuxième condition, il y a f de moins x égale f de x, donc f est pair. L'exemple 8 est très intéressant. L'exemple là, f de x, حيت كنصادفوا في l'étude des fonctions, f de x عندي هي هذه. Donc le domaine هنا هو R, حيت معنا لا كسر la racine de tangente. On a df est égal à R. Donc la première condition est vérifiée. هذه غنبقاو عاقلين عليها فيما كتكون الدومين هو R. La première condition كتكون vérifiée حيت R لا جامعة ما بين كاع الأعداد والمقابلات ديالها. D'abord la deuxième condition. La première condition est vérifiée. La deuxième condition soit x appartenant de f. Dans ce cas, df égale r. On a نفس la rédaction, نفس كل شيء. وهذا الريداكسيون عفاكم حاولوا تضبطوها لأن مشكل ديال الأغلبية ديال لي زيلاف في لا ريداكسيون. مشكل الأغلبية ديال لي زيلاف في لا ريداكسيون. إيكال هنا موان x موان 2 دونك الأخرى موان x بلس 2. كنعرفوا واحد الحاجة قبيلة درنا واحد بروبريتي هو نعاود نكتبها هنا نعاود نديرها هنا. الوغ هاد البروبريتي هي الفالور ابسولو ديال موان x تساوي الفالور ابسولو ديال x كتبقى الفالور ابسولو. هاد البروبريتي هادي غنحاولو نطبقوها هنا ولكن المشكلة شنو هي؟ خصنا هنا عندي بعدا جوج ديال لي تيرم دونك عندي جوج ديال الأعداد خاصني حتى نعمل بالموا نطبق هاد البروبريتي. يعني هنا خاصني نعمل بالموا هي الأولى. إلا عملت بالموا غتبقى لي x بلس 2 فالور ابسولو. دو ميم هنا إلا عملت بالموا غترجع لي x موان 2 الفالور ابسولو تتساوي شحال هادي؟ هاد موا قلنا كتمشي غتبقى لي x بلس 2. هنا سوا درت ليها البارونتيز سوا ما درتش ليها. المهم الموا حيدتها. حتى هنا اللي مهم الموا حيدتها. غير هو شنو في هاد ليكزامبل اللي مهم هو ان قبل ما نحيد الموا لداخل فالور ابسولو الا كان عندي بزاف ديال الحويجات خاصني نعمل بالموا عاد كنحيدها. وكنلاحظوا دابا هادي واش تتساوي هادي واش تتساوي f دو x تقريبا غير هما مقلوبين. هادي x بلس 2 هي الاولى وهنا x بلس 2 هي الثانيه. هنا مقلوبين وكانوا الا كانوا مقلوبين كنعرفوا واحد المساله الا كانوا مقلوبين a موان b شنو العلاقه ديالها ب موان a هي واحد الموا. يعني الا عملت بالموا غنطيح اكزاكتومون داكشي اللي عندي الاول. غيبقى لي هنا بقى لي x موان 2 موان فالور ابسولو ديال x بلس 2. يعني عملت بالموا غنطيح اكزاكتومون في هذه اللي كان في الاول. الا كانوا متقابلين كيكون الا كانوا مقلوبين كيكون موان بيناتهم. وهذه هي موان f دو x. هذه هي f دو x وهذه موان f دو x. دونك حسبنا f ديال موان x لقيناها موان f دو x. لا بروميير كونديسيون اي فيريفي. شنو غادي نقولوا هنا؟ غادي نقول دونك f est impair ou bien f est une fonction impaire. D'abord l'exemple 9 عندنا f de x هي هذه x au carré plus 3x plus 1. donc شنو هي df في هذه الحالة هذه؟ on a df هذه لا كونديسيون الاولى. دونك شنو قلنا نديرو؟ on a df est égal à r. donc la condition الاولى غتكون vérifiée. donc quel que soit x appartenant df moins f de x ou la part moins x غتكون appartenant df. يعني la condition الاولى est vérifiée. condition الثانيه soit x appartenant df ناخذ واحد x appartenant df on a نحسبوا f ديال moins x. شحال f ديال moins x؟ f ديال moins x شنو غادي تكون؟ نعوضوا بلاص x بموان x وقلنا كنديروا لي بارونتيز. شكون اللي كنديروا ليها لي بارونتيز؟ هي موان x بلس 3 موان x خصها تكون بلي بارونتيز بلس 1. هنا est égal x au carré وهذه بلس مع الموان عطينا موان 3x بلس 1. وكنلاحظوا هذه كنقارنوها مع الاولى ما كتشبه ليهاش ما تتساويهاش حيت كاينه واحد موان هنا وحتى الا عملنا هنا بالموان ما عطيناش هذه. دونك كنقولوا f ني بير ني امبير. غير هو كنرجعوا نقولوا شي حاجه اخرى هي قلنا اذا هنا حيت لاحظنا بان هذه ما تتساويش الاولى وخا نعملوا بموان ما غتعطيناش الاولى. دونك عرفنا بان لا دوزيام كونديسيون ني با فيريفي. الوغ ولكن شنو خاصني ندير؟ خاصني ضروري نزيد. عرفنا بان لا دوزيام كونديسيون ني فيريفي لا ديال بير ولا ديال امبير. دونك اف ني بير ني امبير. هو خاصنا نزيدو هاد ليكسبليكاسيون هاد لي زيكسبليكاسيون اللي كاينين هنا خاصنا نزيدوهم. هاد جوستيفيكاسيون اللي غادي ندير دابا شنو كندير؟ كناخذ واحد العدد اللي بغيت اون من لو دومين بطبيعه الحال اون اف ديال 1. شحال اف ديال 1؟ حسب مثلا اف ديال 1 و اف ديال موان 1 او حسب اف ديال 2 و اف ديال موان 2 نلقاو مختلفين. قلنا اف ديال 1 شحال الا حسبتيها هي 1 او كاري بلس 3 في 1 بلس 1 تساوي 5. اي اف ديال موان 1 حتى هي كتحسبها
حسب إلا عاودتي هنا موان زان، دايما كنعوضو بإف، نعوضو باللولة، موان زان أو كاري مع الأن بالآخر، دونك عطينا موان تخوا. دونك كيفاش دايرين هادو؟ دونك ميم متساويين ميم متقابلين، يعني اف ديال ان كتخالف اف ديال موان زان، دونك يعني ماشي بير، دونك اف ني با بير، هادي كتعطينا ني با بير، حيت إلا كانت بير خص يكون اف ديال واحد تساوي اف ناقص واحد، خصها تكون اف ديال اكس تساوي اف ناقص اكس، اي عاوتاني اف ديال واحد كتخالف ناقص اف ديال واحد، ها هما باينين ما متساويين ما متقابلين، هادي عطاتنا خمسة وناقص ثلاثة، ما هما متساويين ما هما متقابلين، حتى كانت عطاتنا ناقص خمسة هنا كان غتكون ان بير في هاد ليكزومبل، ولكن نورمالمون ولكن راه كان غتكون باينة من هنا، مكناش غنديرو هاد الخدمة هادي. شنو غنقول دابا؟ دونك اف ني با هنا ني با impair. Conclusion, f ni pair ni impair. F dans ce cas ni pair ni impair. مزيان سالينا هاد ليكزامبل هذا، دوزو دابا ليكزامبل 10. ليكزامبل 10 شنو غادي ندير؟ ليكزامبل 10 شنو عندي؟ اون شحال اف دو اكس؟ اون اف دو اكس هي هادي غاسين ديال اكس موان 3، دونك شنو هو لو دومين؟ دومين دي اف هو اكس ابارتونون ا ار، هنا عندنا لا غاسين، دونك داكشي اللي داخل لا غاسين خصو يكون بوزيتيف، ونشوفو كيفاش نلقاو اكس. الوغ كنديرو اكس ابارتونون ا ار تيل كو اكس موان 3 خاص اكس باردون خاص يكون كبر من 3. ملي كيكون اكس هنا كبر من 3 شنو كنديرو؟ اكس كبر من 3 كنديرو من 3 بلس انفيني، اكس سوبيريور ايكال 3، اكس كبر من 3 كنديرو من 3 الفوق، يعني من 3 بلس انفيني. دابا هنا لو دومين واش كيشبه داكشي اللي شرحنا في لا فيديو الاول؟ واش سيميتريك؟ نو. دونك كاين شي اعداد المقابل ديالهم ما كاينش في دي اف، بحال مثلا 5 المقابل ديالها هي ناقص 5 ما كايناش هنا، غتكتب اون اولا دونك اون موان 3 اولا مثلا 5 ابارتيان دي اف، مي موان 5 ما كايناش في دي اف، دونك الشرط الاول محققش، دونك اف ني بير ني امبير، اف ني بير ني امبير. شكرا على المتابعة ديالكم والانتباه.